والشيطان يعيش في داخلي. أنا لا أستطيع أن أخبركم بأني قاتل، كما لا يستطيع الشعر وحده أن يلهم أغنية. لقد ولدت والشر يقف إلى جانب سريري كالعراب. انطلقت معه إلى العالم، ولقد كان معي منذ ذلك الحين. هل لك عزيزي المستمع أن تتخيل فندقا ب100 غرفة، شبابيكها مغطاة بصفائح معدنية لا تفتح أبوابها إلا من الخارج، فندق يحتوي على الكثير من المتاهات والممرات السرية القاتلة، فندق حوله صاحبه إلى مصيدة لالتقاط ضحاياه والتلذذ بتعذيبهم وقتلهم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصدقائي الأعزاء معنا في حلقة جديدة على زوم بالعربي. إذا كنتم من عشاق الغموض والأسرار فمرحبا بكم، أنتم في المكان الصحيح. وكالعادة أصدقائي الأعزاء، إذا أعجبكم المحتوى لا تترددوا في الاشتراك والتعليق. بينما كان جاك السفاح ينشر الرعب في مدينة الضباب لندن، كان هناك قاتل آخر لا يقل قسوة عنه يحصد أرواح ضحاياه في الطرف الآخر من المحيط الأطلسي. نقدم لكم اليوم قصة القلعة الدموية الرهيبة التي بناها الدكتور هولمز وحولها إلى مسلخ بشري مرعب. من هنا بدأت رحلة الرعب. دخل شاب وسيم الطلعة فارع القامة إلى إحدى الصيدليات الواقعة في ضاحية إنجلوند في جنوب مدينة شيكاغو، وذلك في عام 1887. تقدم هذا الشاب نحو صاحبة الصيدلية، سألها إن كانت تبحث عن شخص يمكنه أن يساعدها في إدارة العمل في الصيدلية. كان التعب والإرهاق باديا على وجه السيدة التي كانت تدير الصيدلية لوحدها بسبب إصابة زوجها الدكتور هولدن بمرض السرطان. وافقت السيدة على الفور، خاصة عندما علمت أن الشاب الواقف أمامها واسمه هولمز هو طبيب. ربما كان لوسامته أيضا الدور الأكبر في حصوله على الوظيفة. كان هولمز شعلة من النشاط في عمله، وكانت لوسامته ومزاحه وملاطفته للزبائن خصوصا السيدات الأثر الكبير في الزيادة الكبيرة في مبيعات الصيدلية، الأمر الذي جعل إعجاب وثقة السيدة هولدن تزداد بمساعدها الجديد. وشيئا فشيئا تركت له الصيدلية وأصبح هو المدير الفعلي لها. كانت طموحات هولمز لا حدود لها، كان ينتظر الفرصة المناسبة لتحقيق ما يحلم به، وقد واتته هذه الفرصة عندما توفي الدكتور هولدن المالك الفعلي للصيدلية. تمكن هولمز من إقناع أرملته ببيع الصيدلية له، وقد وافقت السيدة هولدن بشرط أن يسمح لها بالبقاء في السكن في الشقة الواقعة في الطابق العلوي من الصيدلية. وافق هولمز على ذلك، إلا أن السيدة هولدن اختفت فجأة بعد فترة قصيرة، وقد أخبر هولمز الجميع بأن السيدة هولدن قد انتقلت إلى كاليفورنيا لتعيش مع أقاربها، ولم يرها أحد بعد ذلك أبدا. وفي الحقيقة لم يكن متوقعا أن يراها أحد، لأن هولمز كان قد قتلها. اسمه الحقيقي هيرمان ويبستر ميدكيت، ولد في مدينة غلامينغتون نيو هامشير عام 1860 في عائلة متوسطة الحال ترجع أصولها إلى أوائل المستوطنين الأوروبيين في تلك المنطقة. كان والده مدمنا على الكحول، إلى أنه كان يحظى باحترام السكان. كان مديرا لمكتب البريد في المدينة. في فترة مبكرة من حياته أبدل هيرمان اسمه إلى إيجي هولمز، وهو الاسم الذي سيعرف به لبقية حياته وسيرتكب به جميع جرائمه الدموية فيما بعد. كان طفلا مشاكسا دائم الوقوع في المشاكل، كما كان قاسيا يتلذذ بإيذاء الحيوانات والأطفال الصغار. إلا أن الحسنة الوحيدة التي تحسب له هي أنه كان دوما طالبا متفوقا في دراسته، فقد أكمل الثانوية في سن 16، وبعدها بسنتين في عام 1878
تزوج من كلارا لافرنش، ثم تقدم للدراسة في كلية الطب في شيكاغو. قام بدفع أقساط الدراسة عن طريق زوجته كلارا التي ورثت بعض المال من عائلتها مبكرا أثناء دراسته. ابتكر هولمز وسيلة لجمع المال، فقد وجد طريقة لسرقة الجثث من مختبر الكلية، حيث يقوم بتشويهها بشكل يوحي بأنها تعرضت إلى جريمة قتل، ثم يقوم بدفنها في أماكن مختلفة في المدينة. عند اكتشافها يقوم بجمع مبالغ التأمين عن الحياة، والتي قام هو بسحبها على الأشخاص الذين قام بسرقة جثثهم، مدعيا بأنه من أفراد عائلته. في عام 1879 ترك نيو هامشير مسافرا تاركا خلفه زوجته كلارا التي لم تره مرة أخرى في حياتها. تنقل هولمز لمدة 6 سنوات في الكثير من المدن الأمريكية، وقد كانت هذه الفترة في حياته غامضة نوعا ما، حيث لم يستطع المحققون أن يعرفوا على وجه الدقة ماذا فعل هولمز خلالها. ولكن الناس كالعادة ألفوا الكثير من القصص والأساطير حول هذه الفترة الغامضة من حياته. في عام 1885 انتقل إلى مدينة شيكاغو. تزوج من فتاة من عائلة موسرة اسمها مارتا، والتي عن طريق أموال عائلتها قام بفتح مكتب للطباعة، إلى أن الأعمال لم تجري بصورة جيدة، مما اضطره إلى تركه وهجر زوجته ليظهر مرة أخرى في جزء آخر من مدينة شيكاغو، حيث يعمل مساعدا في صيدلية الدكتور هولدن، والتي تمكن بالتدريج من الاستيلاء عليها كما شرحنا سابقا. قام هولمز مع الوقت بشراء المحلات والأراضي المجاورة للصيدلية، حيث قام فيما بعد بتشييد بناء ضخم من 3 طوابق سماه الجيران بالقلعة لضخامته وشكله الغريب. كانت القلعة من تصميم هولمز بنفسه، وقد تعمد أثناء البناء إلى تغيير العمال عدة مرات لكي لا يتمكن أحد من معرفة أسرار البناء والإحاطة بأقسامه سواها. كانت القلعة بناية عجيبة حقا، فالطابق السفلي كان يحتوي على عدة متاجر فخمة بالإضافة إلى صيدلية هولمز، أما الطوابق العليا فكانت تضم مكتب هولمز إضافة إلى 100 غرفة صماء نوافذها مغلقة بصفائح معدنية وأبوابها لا تفتح إلا من الخارج. كانت تحتوي على العديد من المتاهات والممرات السرية، فبعض السلالم كانت تفضي إلى أبواب تفتح على مكان عال شاهق، ولا يوجد خلفها سوى فضاء المكان الخالي وراء القلعة. والكثير من الأبواب كانت تفتح على جدران مغلقة. كان أغلب الغرف مزود بنظام إنذار معين يستطيع عن طريقه هولمز معرفة إن كان أحد النزلاء يريد الفرار من القلعة. كانت هناك أنابيب لنقل الغاز تمتد إلى جميع الغرف، لكن فتحها وغلقها لا يمكن التحكم به إلا من مكتب هولمز. إضافة إلى ذلك كان هناك سرداب كبير أسفل القلعة يحتوي على براميل من الأحماض الكيماوية، وبجانبها أفران لحرق الجثث. اكتمل البناء نهاية عام 1891. قام هولمز بافتتاحه كفندق استعدادا للاحتفالات الضخمة التي كان يجري التهيؤ لها في شيكاغو بمناسبة مرور 400 عام على اكتشاف كولومبوس للقارة الأمريكية، والتي تصادف عام 1893. لمدة 3 سنوات قام هولمز باستخدام البناية لتعذيب وقتل ضحاياه الذين كان هولمز يختارهم من الفتيات الموظفات عنده في المتاجر الموجودة في الطابق السفلي للقلعة، حيث كانت إحدى شروط الوظيفة هو القيام بسحب بوليصة تأمين على الحياة يدفع هولمز أقساطها، ويكون هو في نفس الوقت المستفيد الوحيد منها. كذلك كان هولمز يستمتع بتعذيب وقتل بعض العشاق الذين يجدون في فندقه مكانا مناسبا للاختباء عن عيون الرقباء، إضافة إلى بعض النزلاء من المسافرين الذين يقذفهم حظهم التعس لقضاء الليلة في فندق هولمز.
وفي بعض الأحيان كان يقتل نزلاء فندقه بكل سهولة بأن يفتح أنابيب الغاز الموصولة إلى غرفة المجني عليه. لم يستطع أي شخص من اكتشاف ما يقوم به هولمز، لأنه لم يكن يبقي على أي شخص يعمل كمنظف أو عامل في القلعة لأكثر من أسبوعين. يقوم بعدها بإيجاد حجة لفصلهم من العمل، ولا يقوم بدفع أجورهم، لأنه حسب قوانين ذلك الزمان فإن العامل لا يستحق أجرته ما لم يكمل شهرا كاملا في وظيفته. لذلك يعتقد الكثير من المحققين بأن هولمز لم يدفع بنسا واحدا كأجور للمستخدمين خلال السنوات التي قضاها في القلعة. وماذا عن ضحايا الدكتور هولمز؟ أغلب ضحاياه كن من النساء، وخاصة الفتيات الشابات اللواتي كان يصطادهن بوضع إعلانات في الجرائد لطلب موظفات ليعملن في متاجره. أحيانا كان يضع إعلانات لزواج، مستغلا وسامته في الإيقاع بضحاياه اللواتي كان يختارهن بعناية، حيث كان يفضل ألا يكون لديهن عائلة حتى لا يبحث عنهن أحد عندما يختفين. كما كان يحرص على ألا يخبرن أحدا على مكان عملهن الجديد، وأن يجلبن معهن جميع ما يملكن من مدخرات بحجة تشغيلها وإعطائهن فوائد وأرباح على أصل المبلغ. ما أن تطأ أقدام الضحية أرضية الطوابق العليا للقلعة حتى تتحول إلى سجينة بيد هولمز. كان يتلذذ باغتصابهن وتعذيبهن. كان يبقي على بعضهن لعدة أسابيع حتى يسأم منهن فيقوم بقتلهن، ثم يقوم بإحراق الجثث أو إذابتها في براميل الحمض. كانت له طرق مبتكرة في استخراج الهياكل العظمية لبعضهن ثم بيعها كموديل تعليمي للمؤسسات الطبية. لكن هولمز لم يقتل دوما النساء اللواتي كن يقعن في قبضته، وإنما استخدم بعضهن كمساعدات له في تنفيذ جرائمه والإيقاع بضحاياها. كانت إحداهن هي جولي التي جاءت مع زوجها وابنتها إلى شيكاغو، حيث عمل زوجها كموظف في متجر الجواهر الذي كان يديره هولمز في الطابق السفلي للقلعة. سرعان ما وقعت جولي في حب هولمز، أصبحت عشيقته، وقد هجرها زوجها وترك العمل لدى هولمز بعد أن بدأت شكوكه تزداد حول علاقتها معه. بقت هي وابنتها للعيش مع هولمز في القلعة. يعتقد المحققون بأن جولي كانت على علم بالجرائم التي يقوم بها هولمز، وأنها ساعدته في بعضها، لكن أيامها مع هولمز انتهت سريعا. فأثناء اعترافاته أقر هولمز بقتله لجولي خلال عملية إجهاض كان يقوم بإجرائها لها بنفسه، وأنه قتل ابنتها الطفلة بيرل بالسم لتنتهي جثتها بعد ذلك مع أمها ببراميل الحمض في السرداب. ثم قام ببيع هيكل جولي العظمي إلى إحدى المؤسسات الطبية في شيكاغو. وقال هولمز أن السبب الرئيسي لقتلها أنها بدأت تتصرف بطيش وغباء بسبب غيرتها المتزايدة عليها. لقد كان علي التخلص منها على كل حال، لقد أصبحت ضجرا منها، هكذا أخبر هولمز الشرطة. من ضحايا هولمز البارزات إيميلين ساكريند، وهي فتاة رائعة الجمال. أغواها هولمز بالعمل لديه مقابل راتب كبير، ولكنها انتهت في إحدى غرف القلعة التي لا يخترقها الصوت. اعترف هولمز فيما بعد للمحققين بأنه كان مغرما بالفتاة، وأنه أبقاها حية لمدة شهر كامل، اغتصبها خلاله مرات، ثم قام بقتلها بعد أن مل منها. وبعد ذلك بفترة أتى خطيبها رالف للبحث عنها، لكنه لم يغادر القلعة مرة أخرى هو الآخر. اعترف هولمز بأنه قتل رالف خلال إحدى تجاربه العلمية التي كان يجريها على ضحاياه، والتي إحداها هي قياس مدى تحمل جسم الإنسان للتعذيب. فقد قام هولمز بصنع طاولة لتشريح ضحاياه تتمدد بشكل يجر معه الجسد المربوط عليها حتى يصل إلى مرحلة التمزق. بعد انتهاء احتفالات معرض كولومبوس العالمي في شيكاغو، حدث ركود اقتصادي في المدينة،
لذلك تركها هولمز وسافر إلى تكساس، حيث قام بالاستيلاء على ميراث ميني ويليامز، وهي فتاة من عائلة غنية في تكساس، والتي أصبحت عشيقة هولمز وشريكته في جرائمه لمدة عام كامل. ميني ويليامز لم تكن تقل دناءة عن هولمز، وقد قامت بقتل شقيقتها بنفسها والاستيلاء على ميراثها، لكن هولمز الذي لم يكن يفضل الإبقاء على شاهد ولو واحد على جرائمه قتلها فيما بعد وقام بالاستيلاء على ثروتها. أراد هولمز بناء قلعة جديدة في تكساس مثل قلعته في شيكاغو، ولكنه سريعا ما تراجع عن فكرته هذه، لأن القانون في تكساس كان قويا وغير متساهل مع الجريمة. سقوط هولمز بيد العدالة كان بسبب آخر عملية احتيال قام بها هو وشريكه القديم بنيامين بيتزل، حيث أقنعه هولمز بتزوير موته حتى تحصل زوجته مناصفة مع هولمز على مبلغ $10,000. وافق بيتزل الذي كانت أوضاعه المالية صعبة، كان مدمنا على الكحول وأبا ل5 أطفال، لكن هولمز قام بقتل بيتزل فعلا وتقدم للحصول على مبلغ التأمين، ثم قام بخداع زوجة بيتزل هي الأخرى، والتي كانت تعاني من ظروف مالية صعبة للغاية. أقنعها بأن تبقي على 3 من أطفالها بعهدته، وأن تذهب لتعيش مع والديها حتى يتم استحصال مبلغ التأمين وحصولها على حصتها. ثم قام هولمز بالتنقل مع الأطفال عبر عدة ولايات أمريكية في الشمال، حيث كان ينوي الفرار إلى كندا. قام هولمز بقتل أطفال بيتزل 3 في محطات مختلفة أثناء رحلة الفرار، التي استمرت حتى ألقي القبض عليه في بوسطن أواخر عام 1894. الطريف في الأمر هو أن هولمز لم يلقى القبض عليه بتهمة القتل، وإنما بتهمة سرقة حصان في تكساس، وهي تهمة لم يعرها هولمز أي اهتمام. كان يخطط للخروج من السجن والهروب مع زوجته الثالثة جورجينا. لسوء حظ هولمز أن الشرطة قامت بإجراء تحقيقات أثناء مدة احتجازه، وقد قام حراس قلعته الدموية في شيكاغو بإخبار الشرطة بأن هولمز لم يكن يسمح لهم أبدا بتنظيف الطوابق العليا من القلعة، مما أثار شكوك الشرطة، ولذلك قرروا تفتيش الطوابق العليا. دخلت الشرطة إلى القلعة ليلا، لم يكن المحققون يتخيلون حتى في أحلامهم ما سوف يجدونه في داخل قلعة الرعب. كان الصمت والسكون الموحش يحيط بكل شيء، وعلى الأضواء الباهتة لقناديل الشرطة لم تكن لترى عزيزي المشاهد سوى نظرة الخوف والترقب المرتسمة على وجوه المحققين، وتسمع صوت دقات قلوبهم التي كانت تتزايد باضطراد مزعج وهم يكتشفون في أحد الأفران الموجودة في مكتب هولمز أجزاء من جسد امرأة، إضافة إلى خصلات طويلة من شعرها. وفي السرداب وجدوا برميلا خشبيا ضخم يحتوي على سائل غليظ، أو كما أسموه فيما بعد شوربة الموتى. كان يمكن تمييز جثة طفلة صغيرة لم تذب تماما. يعتقد المحققون بأنها تعود إلى بيرل ابنة جولي عشيقة هولمز السابقة. اسم بعد الآخر بدأت تتكشف أسماء الضحايا الذين اختفت آثارهم في قلعة الرعب، منهم كيتي التي كانت تدير مطعما في القلعة، وأختها ليز، وكذلك ابنتها آن. كلهم اختفوا ولم يعثر لهم على أثر. هناك أيضا ويلفريد كول، أحد الأشخاص الذين دخل مرة إلى قلعة هولمز، اختفى بعدها إلى الأبد. منهم هاري وولكلر الذي عمل سكرتيرا لهولمز لأيام معدودة، لم يره شخص بعدها. ومضت القائمة تطول يوما بعد الآخر، وتضاف أسماء جديدة لأشخاص اختفوا وتبعثرت أشلاؤهم في شوربة الموتى. براميل العظام التي كان هولمز يحتفظ بها في سرداب ويصنع منها هياكله العظمية التي يبيعها للمؤسسات والكليات الطبية. لقد قدرت الشرطة عدد الضحايا ما بين 100 و200 ضحية، لكن بعض المحققين يظنون أن العدد الحقيقي لا يقل عن 230 ضحية،
بسبب كثرة المفقودين في شيكاغو أثناء الاحتفالات بمعرض كولومبوس العالمي، والذين لم تعثر الشرطة على أثر لهم لحد الآن. لكن الرقم الذي تمت محاكمة هولمز على أساسه هو 27 جريمة قتل فقط، من ضمنهم بيتزل وأطفاله الثلاثة، وذلك على الرغم من أن الشرطة عثرت على الكثير من الجثث في السراديب، إلا أنها كانت مشوهة ومتداخلة بشكل كبير، بحيث لم تستطع الشرطة تمييز أغلبها، فمعظم ضحايا هولمز كن من النساء، ولكن كانت هناك جثث لبعض الرجال والأطفال. هولمز نفسه اعترف في البداية ب27 جريمة فقط، ولكنه عاد وادعى البراءة، ثم صرح بعد ذلك بأنه ليس هو المذنب الحقيقي في عمليات القتل، لأن جسده مسكون من الشيطان. وبسبب هذه الادعاءات والأكاذيب المتناقضة وجد المحققون صعوبة في توثيق اعترافاته. لا زالت جرائمه يحيطها الكثير من الغموض حتى يومنا هذا. نهاية الوحش. في 7 آيار مايو من عام 1896 تم شنق هولمز في فيلادلفيا، وقد حيكت الكثير من الأساطير حول عملية إعدامه، ولكن طبقا لمراسل جريدة نيويورك تايمز الذي كان متواجدا في غرفة الإعدام، فإن هولمز كان هادئا، لم يظهر أثرا للخوف أو القلق، كما أنه لم يمت بسرعة، وإنما ظل يتلوى لمدة لا تقل عن 10 دقائق. لكن الأساطير لم تنتهي بعد إعدامه، فما زال الكثيرون يصرون بأن روحه الغاضبة لا زالت تتجول في شوارع شيكاغو، وأن هناك الكثير من الحوادث العجيبة التي حدثت بعد وفاته، ومنها احتراق قلعته الدموية في حادث غامض. وأغرب شيء هو قبر هولمز، فقد طلب وفقا لوصيته بأن يدفن على عمق 10 أقدام تحت الأرض، وأن يصب الإسمنت المسلح على تابوته حتى أعلى القبر. لا أحد يعرف لماذا طلب ذلك بالضبط. البعض يظن بأنه كان يخاف أن تستخرج جثته بعد موته ويتم العبث بها، كما فعل هو دوما مع جثث ضحاياه. في سنوات عديدة ظلت القلعة الدموية قائمة في ضاحية إنجلود، لم يجرؤ أحد على السكن فيها أو حتى الدخول إليها. ظلت مهجورة حتى عام 1938، حيث قامت الحكومة بهدمها وبناء مكتب للبريد محلها. لقد ذهب هولمز إلى الأبد، لكن الرعب الذي سببه بقي يلقي بظلاله على الوجوه عندما يذكر اسمه. بقت كلماته الأخيرة تتردد مع صوت الريح التي تعصف بشوارع شيكاغو في ضاحية إنجلوود، حيث كانت تشهد يوما كلمات هولمز الشهيرة: لقد ولدت والشيطان يعيش في داخلي. أنا لا أستطيع أن أخبركم بأني قاتل، كما لا يستطيع الشعر وحده أن يلهم أغنية. لقد ولدت والشر يقف إلى جانب سريري كالعراب. انطلقت معه إلى العالم، ولقد كان معي منذ ذلك الحين.